Azul, c'est toujours un plaisir نعاود نولي كيما يقول لك l'ami داري هذه JSK. J'étais un joueur, دوكا j'ai un autre كيما يقول لك خدمة واحدة اخرى هنايا، manager في ال club اللي هو اللي صنع لي الاسم بالقايد. الحمد لله دوكا عطاو لي l'occasion باش نعاود نولي ان شاء الله. واش جوزت en tant que joueur، دوكا j'espère ان شاء الله في هذا الخدمة الجديدة هذه ان شاء الله ندير واش درت من قبل en tant que joueur. بالقايد واش الحب تاعو ل JSK ان شاء الله راح يبينوا في الميدان ان شاء الله. La JSK c'est un club de titres، تما حنا نخدموا ان شاء الله، فيها خدمة ان شاء الله، parce que مانيش وحدي. انا ما نقولكش انا راح ندير كلش ولا je vais changer وكذا، mais la petite expérience تاعي وكذايا ان شاء الله نجيب باش نمد شوية le pouce هذاك اللي نرجعوا ان شاء الله JSK كاع كيما رانا، tout un staff، supporters، joueurs وكذا، باش نرجعوا ل JSK. Les JSK c'est les JSK، c'est la référence en Algérie. كي تقول JSK c'est ال football. ان شاء الله، ان شاء الله كاع نتعاونوا. انا واش نعرف JSK، c'est l'âme ديالها، c'est supporters، c'est les supporters وكدايا. باش نرجعوا les supporters لازم هما كاع يعاونوا الفريق، parce que تحب ولا تكره c'est هما قلب الفريق، c'est les supporters، تحب ولا تكره، parce que dirigeants، joueurs، entraîneur يجي ويروح، mais هما كي قعدوا اليد في يد. malheureusement ces dernières années شفنا الفريق ولا مقسوم. هذه ما avant ما نجي انا ل JSK en tant que joueur ولا نهار كنت JSK ما y avait pas ça، c'était une équipe، une famille، une région كاع derrière la JSK. Mais ces dernières années هذا هو le premier souci، c'est JSK تقسمت. وان شاء الله لازم، انا ما نقولكش انايا، mais انا واش عشت في JSK نسي نمشي بهذيك الطريقة اللي كنت بها. نعرف JSK كيفاش كانت، une famille، les dirigeants، les supporters. ما نعرفش انا JSK خلاط وكذا، ما نعرفش والله. ماشي يعني صارحك بلي 8 سنين جيت في JSK كانت une famille، نتعرفوا كلش، le respect وكذا، و y avait les résultats avant ما نجي انايا و après. ومن بعد قلت لك ces dernières années وين c'est تشوف JSK كذا، c'est malheureux، c'est malheureux pour un supporter كذا يشوف l'équipe ديالو تولي في ال situation هذه. حنا ان شاء الله انا نجيب، non bien sûr، انا هذه الحاجة اللي نقدر ندير. انا كيما نقول لك suis pas éternel، انا نجيب بالك راني هنا pour un mois، un an، deux، ça dépend، mais نمد انا نقول لك تما صراحة انا ما نجيش هذا الفريق شغل حبيته، وتما نمد الحاجة اللي تفرح ال supporters. حاجة ما نقدرش عليها نقدر نقول لك ما نقدرش عليها، mais انا اللي حاجة نقدر عليها نخدمها من قلبي. هذا واش انا دوك مازال ما عنديش discussion directe مع les joueurs وكدايا، mais vu واش شفت وكدايا c'est question de mental l'équipe، les joueurs ولا. mais كي تشوف la qualité joueurs، peut-être on a presque les meilleurs عندنا. Y avait dernièrement 4 ou 5 joueurs étaient en équipe nationale A prime وكذا، و y a d'autres joueurs اللي c'est des joueurs كيما يقول لك confirmés. Suffit برك يكون le déclic ولا و tout va bien ان شاء الله. Mais رانا نشوفوا le championnat algérien و JSK c'est JSK، c'est JSK هي اللي هي كيما يقول لك هي تصنع اللاعبين. يقدر يجي un joueur اللي peut-être من une division inférieure، mais sera ان شاء الله le meilleur en Algérie كيما جازوا عليها وب les anciens joueurs d'expérience وكذا. يكون فريق ان شاء الله يصبروا عليه، يصبروا عليه. ماشي كي نقول لك يصبروا، لازم يكونوا derrière l'équipe، derrière l'équipe، faut pas يتقلقوا. اليوم يكون résultat، peut-être غدوه ما يكونش résultat، c'est ça ال football، mais faut pas يتقلقوا. نقول لهم ان شاء الله حنا جينا بنيه صافيه، وان شاء الله الفريق هذا ان شاء الله يخرج، ما نقولوش يخرج من الازمة parce que ما راهوش في crise. شوفوا les résultats، شوفوا ال classement كذا، c'est pas une crise. ان شاء الله un deux matchs، de bons résultats، ان شاء الله tout va s'améliorer ان شاء الله. انا عشت ال supporters، عشت معاهم انايا. ان شاء الله انا j'espère ان شاء الله يولوا كيما نعرفوا JSK، c'est les supporters، c'est. هما كل شيء. حنا نحكي لك، كنا كي نجو داخلين 1er novembre غير نشوفوا la galerie هذيك، c'est مع روحنا نهضروا باللي le match c'est bon، راهو في الجيب. c'est هما لازم، هما باش يحبوا يرجعوا، هما يمدوا لك هذيك la motivation، لازم يعاودوا يتحدوا بيناتهم les supporters. والله غير c'est dommage. انا قلت لك، انا ما عشتهاش هذه. كنا كي ندخلوا ال 1er novembre c'est كاع كيما راهم JSK، mais دوكا انا نشوفوا تقسمت. ان شاء الله، ان شاء الله، انا نقول لهم باش ما يضحكوش علينا، باش ما يضحكوش علينا les autres. ان شاء الله اليد في اليد باش الفريق هما يعطونا هذاك le pouce هذاك، وحنا نكملوا ان شاء الله في الطريق اللي رانا جايين عليها ان شاء الله، ونقولوا JSK toujours meilleure. JSK c'est mais ما تقدرش، c'est une référence JSK في ال football. Non, c'est un tirage اللي favorable انا نقول، parce que واش تحكي على JSK، c'est le dernier tournoi c'était JSK finaliste وكدايا، وبلا ما نقولوا التاريخ تاع JSK في la coupe de la CAF. ان شاء الله، malheureusement الصورة جاو معانا، كنا نتمناو بالك، وان شاء الله نروحوا les deux ان شاء الله، pourquoi pas. انا نقولوا c'est un tirage pour moi il est favorable ان شاء الله.